الكتب السماوية يا أحباب كما جاء في الحديث الذي رواه ابن حبان في صحيحه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل أسئلة، منها أن الصحابي قال: قلت يا رسول الله كم كتابا أنزله الله؟ قال 100. قال 100 كتاب و4، يعني و4 كتب. أنزل على شيث 50 صحيفة، 50 كتابا على نبي الله شيث، و30 على أخنوخ يعني على إدريس عليه السلام، وأنزل على إبراهيم 10 صحف، وعلى موسى 10 صحف غير التوراة، والتوراة على موسى، الزبور على داود، الإنجيل على سيدنا عيسى، والقرآن على محمد صلى الله عليه وسلم. فإذا هذا جاء في صحيح ابن حبان، يعني صحح ابن حبان ذلك. ويذكر شمس الدين الرملي رحمه الله أن عدد الكتب السماوية 104 كتب. كل الأنبياء يدعون للإيمان بهذا.